بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. مرحبا بكم معنا فيديو جديد، فيديو ديال منزل للبيع حي الأنوار لازاري، lotissement جديدة تبارك الله، يعني راه بدات تعمر بالسكان. كما غادي تلاحظوا معنا راه حداها هنايا جردة. بالنسبة للمساحة ديال المنزل فهي 90 متر مربع، يعني ما شاء الله راه فيه خدمة متقونة، جوج بيبان وكراج بال recul. وبالنسبة للثمن فهو 79 مليون قابل للتفاوض، وراه داخل حتى في داك الدعم تاع الدولة، يعني هاد المنزل راه صالح لداك الدعم. بالنسبة كما شفتوا ال recul هنا كاين صالون، يعني امتياز حتى هو ب les LED تبارك الله ما شاء الله، وحتى الثمن راه جد مناسب. واي واحد عنده شقة، منزل، ارض فلاحية يتواصل معنا، الارقام اللي اسفل الفيديو. كما كتلاحظوا معنا هذا هو وسط الدار، هنا كاين بلاصة ال vasque. الله يعطي الصحة لصاحب هاد المقاول اللي خدم هاد الدار. هنا كاين douche toilette. ونتمنى ان الفيديوهات ينالوا الاعجاب تاعكم. هنا كان la chambre الاولى، كتشوف la cour، تشوف ال séjour تاع la cuisine كما غتشوفوا معنا. نجيكم زاوية اخرى تشوفوا معنا هاد البيت. كما كتلاحظوا يعني كاين هاد الدروج هنايا كيديو السكنة الفوقانيه، وكاين دروج اخرين تدخل من باب الزوجة. هنا كيجي séjour ب la cuisine تبارك الله ما شاء الله. هنا كاين الكراج وكاين طواليت عربية. نطلعوا للسكنه الفوقانيه كما كتلاحظوا معنا دروج ب l'inox والرخام. هنايا en face كتجينا chambre حتى هي كبيرة ما شاء الله، راه كتشوف façade ب les placards coulisse. والله يعطيه الصحة للمقاول، وكذلك اللي غادي يدي هاد الشقة اللي غادي تكون مكتبه له، نتمنى انها تدخل عليه بالرزق والعافية باش ما تمنى. هنا كاين la chambre اخرى، بلاكار حتى هو coulisse جاي طالع. هنايا وسط الدار كما كتلاحظوا معنا. وراه كاين حتى chambre اخرى هنايا، وكاين صالون اخر كما غتشوفوا معنا في الفيديو. واي واحد عنده شقه، منزل، فيلا، ارض فلاحية تواصل معنا، نحاولوا اننا نجيو نصاوبوا لها فيديو ونديروا لها اشهار في القناة. هنا كاين صالون تبارك الله ما شاء الله تا هو متسع. واستناونا في فيديوهات قادمة ان شاء الله، وتهلاو لي فراساتكم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.